يا صباح الفل، يا صباح الجمال، يا صباح الخير على الناس الحلوة. يا رب تبقوا بخير وبسعادة وبصحة. في الفترة الأخيرة كان في مجموعة من التعليقات كلها بتحاول إن هي توصف كندا بأوصاف غريبة شوية، إنها دولة متأخرة، إنها دولة فيها ظلم، إنها دولة مش عارف إيه. يمكن علشان اتكلمنا شوية عن السلبيات ف... والسلبيات من وجهة نظري، فالناس بدأت تسوق فيها. بدأنا بقى نقول كلام بقى عجيب وغريب وإشاعات وكلام كده. فالنهارده هحاول ان انا يعني ابعت رساله بقى، بدام هي دي بلاد الظلم والتخلف. خلينا بقى نبعت رساله من بلاد الظلم والتخلف الى بلاد العداله والتقدم والازدهار. انتوا عارفين ان انا دايما بحاول في الكلام ان انا ما يبقاش فيه مشاعر، ما يبقاش فيه لا محبه قوي ولا كراهيه، ويمكن الناس اللي متابعاني عارفه كده. فانا بحاول دايما ان انا اخلي الكلام واقعي شويه. فتعالوا كده نتكلم عن مجموعه نقط علشان الناس دي اللي اخده فكره ما هياش مظبوطه نوضح شويه امور. اول حاجه بالنسبه للعنصريه، مش معنى ان احنا يعني نشرنا كذا حاجه عن كذا حادثه كده حصل فيها عنصريه ان الناس عايشه بقى في عنصريه، والناس بتعاني من الموضوع ده وماشيين يعني ايه بنشد في شعرنا من الموضوع ده. العنصريه اللي بتحصل في كندا في 10 سنين ممكن تبقى اقل بكتير جدا، يعني لا تمثل 1% من اللي بيشوفوا يعني بعض المواطنين في دولهم كل يوم. فاحنا بلاش نضحك على بعض، بلاش يعني نأفور المواضيع. مش معنى ان احنا بنقول والله في حادثة حصلت، في حاجة حصلت، دي حاجة الناس كلها بتاخد بالها منها هنا، لكن في 1000 حاجة بتحصل في بلادنا عموما كل يوم، ولا الناس خلاص الناس اتعودت. كندا بلد المسلم والمسيحي والملحد بيهاجر ليها. يعني المسيحي ما بيلاقيش نفسه في بلده بسبب ان هو مش عارف يوصل لوظائف معينة بسبب حاجات كتير، بيجي هنا. المسلم احيانا بيحصل له اضطهاد لو كان من طائفة معينة، بيجي هنا. الملحد بيبقى مهدد بالقتل، بيجي هنا. حتى الشخص اللي هو مش قادر يقول رأيه بيجي هنا. فانتم متخيلين يعني المفروض يعني بلادنا اولى بينا كلنا كده، ايا كانت ديانتنا اولى بينا. لا، احنا بنلاقي هنا الامان الاكتر. إيه يعني، مش عارف، انا دايما بحس ان البني ادم هو كرامته. اذا البني ادم ضاعت كرامته خلاص يبقى ايه يعني؟ هي ايه بقى كرامتك يعني في الاخر كده؟ ايه كرامتك؟ اول حاجه رايك، ان انت قادر ان انت تقول رايك بكل حريه بدون خوف من اي حاجه. انا ما بتكلمش، خلي بالكم، في السياسه ولا بتكلم في الدين، يعني انا دايما بعيد عن المواضيع دي. بس دي حاجات اساسيه، حاجات منطقيه. ان انت مش عارف تقول رايك في بلدك يبقى خلاص انت خايف. مجرد احساسك بالخوف في بلدك ده، دي مشكلة كبيرة، دي مصيبة. مش المفروض ان اي واحد يبقى خايف ان هو يقول رأيه في اي حاجة في بلده. انت بتلاقي الحرية دي هنا في بلد مش بلدك المفروض يعني. اه، حقوقك كمان المفروض بيكفلها لك قانون، انت بتحس ان القانون ده بيطبق على الكبير والصغير. هل الموضوع ده بيحصل في بلدك؟ هل انت حاسس ان القانون يعني انت لو غلطت وابن وزير غلط، انتوا الاتنين هتبقوا متكافئين؟ مش دايما، صح؟ مش دايما. يمكن احيانا بنحب نعمل شو كده، بس مش دايما. في حاجات كتير قوي بتعدي. آه، خير بلدي، انا احس ان انا يعني بلادنا مليانه خير، بلادنا العربيه كلها مليانه خير. انت حاسس ان انت عايش في خير بلدك، ولا في فئه معينه بس اللي عايشه في خير البلد؟ انت هنا غريب وحاسس ان يعني الخير ما شاء الله كتير، حاسس ان البلد دي بلد يعني جميله فيها خير، والخير ده انت بتحس بيه. طب انت ليه مش حاسس بخير بلدك لما كنت عايش فيها يعني؟ آه، الراتب القليل هنا بيكفيك، بيحفظ كرامتك، بيغنيك عن السؤال. دي كلها حاجات مهمة جدا. الراتب القليل بيخليك قادر ان انت تدفع ايجار، قادر ان انت تجيب اكلك وشربك، قادر ان انت يعني تصرف على حاجات في تعليمك او حاجة زي كده، حاجات بسيطة. انا ما بتكلمش دلوقتي في حاجات رفاهية، انا بتكلم في حاجات بديهية جدا جدا لأي بني آدم. اهي البديهيات دي مش موجودة في بلاد كتير، موجودة هنا. آه يعني مش عايز اتكلم عن الامن.
يعني الامن هنا انت حاسه في كل خطوة، في كل مكان انت بتروحه، في اي بيت انت بتسكنه. حتى المناطق اللي هي يعني فيها متشردين وفيها مخدرات وكده، لا تقارن مستوى الأمان فيها، لا يقارن مستوى الأمان فيها بمستويات الأمان في مناطق المفروض إنها راقية في بلادنا، ممكن يحصل فيها جريمة وتعدي. البلطجة اللي انت بتشوفها ما بتشوفهاش هنا، ما بتشوفش حد يبلطج هنا، ما بتشوفش حد يسد الشارع كده ويبلطج على الناس، ولا ويعلي صوته بقى ويطلع سلاح ابيض والكلام ده. الكلام ده مش موجود، ما ينفعش. سطوة الامن قوية، مع انهم محترمين جدا مع الناس، بس سطوتهم قوية جدا جدا. التحرش، البنات يعني انا مش هقول اي دول، مش هقول اي اسامي دول خالص، بس التحرش في بلادنا ممكن آه، يعدي بالساهل، لان البنت لو اتكلمت هتيجي هي اللي غلطانة بسبب لبسها، بسبب انها كانت ماشية متأخر، بسبب المكان، بسبب مش عارف ايه. هنا الواحدة تمشي في الشارع ولا حد يقدر يقرب لها. هتقول لي اه بس مستويات التحرش هنا اعلى من هنا حسب الاحصائيات الرسمية. اه يا حبيبي، لان اي حاجة هنا بتحصل بيحصل بلاغ فيها وبتتاخد رسميا كرقم. لكن انت عندك 1000 حاجة بتحصل في اليوم على الاقل، وما بتتسجلش، لان محدش بيتكلم، كله بيخاف يتكلم. المرور، يعني فكرة ان انت تقف في الاشارة في بعض الدول دي مخاطرة، لان انت هتتشتم وهيتزعق لك ومعرفش ايه. انت هنا بتمشي بالسرعة القانونية ومحدش يقدر بس يعمل لك كلاكس. الكلاكس انت ما بتسمعوش. اول اسبوع جيت هنا حسيت بصداع، صداع في زحمة وانا مش سامع صوت حاجة، كأن فيلم من غير صوت. ف يعني دي حاجة مثلا سرعتك 30، سرعتك 40 بتمشي بيها. الاحترام في التعامل بين الناس موجود، وبين الناس والبوليس موجود. فكرة ان انت بالك مستريح، انت مش شايل هم في حد ممكن يجرى له حاجة، او في حد ممكن يحصل له حاجة، او التعليم بتاع الولاد، او الديون اللي عليا. حتى هنا ناس كتير جدا هنا عليها ديون، بس كم القلق اللي موجود من الديون اللي هنا مع ان هي كبيرة اقل من كم القلق من الديون الصغيرة اللي موجودة هناك. ليه؟ لان دايما في حلول. انت لما بتبقى عايش وسط اهلك في بلدك، انت بتحس ان انت ليك ظهر لو حصل اي حاجة، يعني ليك ظهر. هنا ظهرك البلد، لو حصل لك اي حاجة البلد بتقف جنبك، البلد بتساعدك. لو انت صاحب بيزنس البلد بتساعدك، بتقف جنبك. البلد مش عايزة حد يقع، سواء كان مواطن او سواء صاحب بيزنس، يعني ما مش عايزة حد يقع. الاخلاق، احنا لسه بنتكلم دلوقتي على الاحترام. الناس كاتبه ده هم منافقين وبيضحكوا في وش بعض، بس هم من قلبهم معرفش ايه مش عارف ايه. تصدق بالله احنا لسه ما وصلناش لدرجة النفاق دي، يعني احنا اقل من درجة النفاق دي. اذا كانت دي درجة نفاق تمام، فاحنا اقل من درجة النفاق دي. فكرة ان الواحد يشتم ويسب ويلعن ويكفر والكلام ده كله، الكلام ده كله ده الكلام اليومي اللي بتشوفه في الشارع في بلادنا العربية، صح ولا لا؟ ما بتشوفوش هنا. فبقوا منافقين عشان ما بيعملوش كده. يا ريتنا نبقى منافقين زيهم، يا ريتنا بس نبقى كده. دي ما اسمهاش يعني. حتى انا مش عايز برضو دايما ادخل في مصطلحات دينية، لكن على الاقل عندهم ذوق. يعني حتى لو هو بيكرهك على الاقل عنده ذوق. آه، في ناس بيجوا وفكرة بقى اصل هما بيكرهونا، اصل هما ما بيشغلوناش، اصل هما مش عارف ايه. طيب، حقيقي المهاجر بيلاقي وقت عقبال ما يلاقي شغل كويس ان هو يشتغله. بس انت اتصاحبت على ناس كيبيكوا او ناس كنديين يعني عموما، وعرفت هما كمان بيعانوا في الشغل قد ايه. يعني انا ليا اصحاب كيبيكوا ابا عن جد، وقعدوا سنة بعد التخرج يدوروا على شغل، يدوروا على شغل، يدوروا على شغل، مفيش حد راضي يقبلهم. ففكرة ان انت بتدور على شغل دي، في منافسة كبيرة، في منافسة بين المهاجرين وفي منافسة بين الكنديين. ما انتش المهاجر الوحيد على فكرة، في مهاجر برضو جاي من اوروبا برضو بينافسك علشان يوصل لحاجة معينة. ف يعني ما تفتكرش ان الموضوع يعني صعب عليك انت بس، صعب على الكل. بس في الاخر انت بتعمل ايه؟
وانا اسف لو حد يعني هيحس من كلامي ده ان انا بهاجمه او كده. انا ما بهاجمش حد وانا ما بكرهش حد، بس ده الواقع. في الاخر بتلاقي الناس بتشتغل في الاسود، يعني ياخد معونة من الدولة ويشتغل كاش من غير ما يقول للحكومة عشان ما يدفعش ضرايب، فبيضر الدولة مرتين. بياخد فلوس هو ما يستحقهاش، وما بيدفعش الفلوس اللي هو المفروض انت بتتمتع بتعليم كويس وبنظام امان وي ادفع ضرايب، شارك في المجتمع. لا، ما شاركش في المجتمع. وبعدين يجي يتنطط على شغل بسيط. انا مش هشتغل جرسون، انا مش هشتغل بتاع دليفري، انا مش هشتغل في اعمال ما اعرفش ايه. انت عارف بقى، انت يعني لو انت قاعد بقى عمال بتقبض من الحكومة وقاعد في البيت، اهو بتاع الدليفري ده والجرسون ده اللي بيصرف عليك وعلى ولادك. ومزعلش مني، هو بيدفع تاكس، بيدفع تاكس ضرايب. والضرايب دي المفروض انها تفيد الناس اللي مش قادرين ان هم يشتغلوا او مش لاقيين فرصة شغل او لكن فكرة ان انت مش عايز تشتغل، ما تنططش على خلق الله بقى. يعني ما تتكلمش بقى، ما تنططش على خلق الله بدل انت مش عايز تشتغل. وبعدين يوم ما في ناس بتشتغل وتعمل بيزنس، تبدأ بقى ان هي توجه شغلها للعرب او للمسلمين، وتبدأ بقى نستغل بقى في الاسعار، نستغل بعض بقى. ما هو مفيش حد يعني هنقدر نستغله هنا، هم هنا مش هتقدر تستغلهم، مش هيجولك تاني. فخلينا بقى على الكوميونتي ده ونستغل بقى ونزود في الاسعار. واللي قاعد هنا في كندا عارف الكلام ده، وعارف ان في حاجات مجرد ما يتكتب عليها بس حلال، اضرب في السما براحتك. وفي ناس محترمه، في ناس محترمه جدا على فكره. انا في كل الكلام ده انا ما بعممش، يعني مفيش تعميم خالص في كلامي، لكن في يعني امثله وحشه جدا جدا. وفي ناس بتقعد 10 سنين هنا ورافضه ان هي تتعلم اللغه. يعني في واحد كتب لي انت ما يعني انت عايز الناس تتعلم اللغه وتنسى لغتها العربيه ومش عارف ايه وايه وقال لي كلام غريب جدا جدا. انت جيت هنا في البلد دي، على الاقل احترم ثقافة الناس دي. اقل حاجة ان انت تتكلم لغتهم وتعرف تتعامل معاهم. انا هحكي لكم على حاجة. انا دلوقتي لو قاعد في بلدي في مصر، في المدينة اللي انا فيها، وبعدين في يوم كده يعني جاء مهاجرين، اوكي، والمهاجرين بدأوا يزيدوا، ولنفترض قولوا اي لغة، مثلا فارسية، كردية، صومالية، ما فيش اي مشاكل بيني وبين اصحاب اللغات دي اطلاقا اطلاقا. بس شوية شوية لقيت ان انا ماشي في الشارع بسمع اللغات دي بس، ان انا بقى المحلات كلها مكتوب عليها اللغات دي بس، ان بدخل على حد مش قادر ان هو يتكلمني بالعربي وبيتكلم بس اللغة دي، انا هبدأ اتضايق. انا برحب بالناس، لكن انا مش عايز ابقى انا اللي اقلية بقى في الاخر. يعني انا مش عايز انا بلدي بقى تتاخد مني، انا عايزهم يجوا معايا. اهلا بيكوا، هم ده اللي بيفكروا بيه. اهلا بيكوا في البلد، تعالوا تبقوا جزء مننا. لكن احنا بنعمل ايه؟ احنا بنيجي وننفصل بقى، مش عايزين نبقى جزء منكم، انتوا وحشين. فكرة الجنسية، فكرة ان انت بلد بتديك جنسيتها، تقول لك انت واحد مننا، بتحفظ لك حقوقك. في ناس بتقول بلد ظلمة. فعلا احيانا بحس ان هي بلد ظلمة، بس انت عارف لمين؟ لابن البلد. يعني انا لما اجي والدولة تخليني او تديني فرص ما بتديهاش لابن البلد، او تخليني ادرس في جامعات كبيرة بارقام اقل بكتير من ابن البلد، ممكن ابن البلد طبعا يحس بظلم. لو احنا هندي نفس الحقوق ونفس الواجبات، فالمفروض نبقى متساويين، ده حقيقي. فالناس دول انا مش حاسس ان هم يستاهلوا مننا كده، ما يستاهلوش مننا كل الكلام الغريب ده كله يعني. آه الكنديين بيتعاملوا مع الناس ان هم عايزينهم موجودين معاهم، هم مش رافضين المهاجرين. الحكومة الكندية مش رافضة المهاجرين، بتحاول ان هي تديلهم فرصة واتنين وتلاتة. لما بنيجي، يعني في واحد مثلا كتب لي قبل كده، قال لي احنا يعني في بلدنا احنا ما عندناش عنصرية، ده انت لما بتيجي بلدنا احنا بنعاملك ان انت اخ مسلم، ما بنعاملكش ان انت كافر. قالها لي كده، تعليق موجود. هو مش مدرك ان اللي هو اللي قاله ده هو ده مفهوم العنصرية. واضح ان احنا مش عارفين معنى العنصرية. معنى العنصرية ان انا يعني ما بدكش نفس الحقوق لمجرد ان انت مختلف معايا في الدين، في اللون، في العرق، الى اخره. ما بدكش نفس الحقوق.
هنا ما بيعملش كده. هنا انت ايا كان دينك، ايا كانت لغتك الام، ايا كان عرقك، ايا كان لونك، انت بتاخد نفس الحقوق بالظبط. وبعدين هناك بقى في الدول التانية دي هم دايما بيعتبروا ان هم اصحاب فضل، اصحاب فضل لان هم ادولك حقوقك. انت متخيل؟ يعني انا والله العظيم، والله العظيم، انا لولا ان عندي متابعين واصحاب من بعض الدول، والناس دي انا بحبها جدا وهم ناس محترمين جدا، انا كنت اتكلمت بصراحة اكتر من كده. بس انا يعني انا علشان خاطرهم وعلشان بعمل لهم خاطر، وهم غاليين فعلا عندي، انا مش عارف ان انا اوضح اكتر من كده. فكرة ان الدولة تبقى صاحبة فضل على الشخص اللي موجود فيها مختلفة تماما. مش معنى ان انا بدي لك اجرك على الشغل اللي انت بتعمله ان انا كده صاحب فضل، دي حقوق. لكن انا صاحب فضل دي حاجة تانية. ده اللي بتعمله كندا، ان انت عايز تتعلم تعالى هعلمك مجانا، هديلك فرص. عايز تشتغل، طيب ماشي، محتاج ايه؟ محتاج ان انت تعمل معادلة، طيب انا ممكن اديلك قرض حسن، بيبقى يعني الفايدة بتاعته 1% ل3%، حاجة بسيطة جدا، اللي هي بنعتبرها رسوم. آه، تاخدها وتعمل المعادلة بتاعتك علشان تقدر تشتغل. ها محتاج ايه؟ محتاج كورس لغة، تعالى هديلك كورس اللغة مجانا وهديلك فوقيه فلوس. بيحاول يساعدك على قد ما يقدر. مش لاقي شغل، تعالى هديلك فلوس عشان الاولاد. بيقف جنبك بيقف جنبك بيقف جنبك علشان تبقى شخص تاني، عشان تتنقل. فده الفضل، هو ده الفضل. أم، فكرة ان الناس بيقولوا والله دول بيجبروك ان انت معرفش تاكل لحمة خنزير، دول بيجبروك ان انت تشرب، دول بيجبروك معرفش ايه. فكرة ان انا بحس ان انا مضطهد لان انا يعني الناس بتعمل حاجة وانا المفروض اعمل حاجة تانية، دي فكرة عجيبة جدا. الكلام ده انا شفته بعيني، ان انا شفت ناس بتتخانق في مطعم بسبب ان الاكل كان فيه لحمة خنزير، وانتوا جايبين لي خنزير، وانتوا مش عارفين ان انا مسلم، ومش عارف ايه، ودي حاجة بقى، دي حاجة فيها عنصرية، ومش عارف ايه يا عم، في ايه؟ في ايه؟ هي الوجبة مكتوبة قدامك ان فيها خنزير، خلاص اطلب، قول لهم بس شيلوا لي الخنزير، قول لهم انا مش عايز لحمة الخنزير. ما اليهود بيعملوا كده عادي. مش لازم تقول اصل انا ما بشربش علشان انا مسلم، وانا ما باكلش لحمة خنزير علشان انا مسلم. في ناس عادي جدا ما بياكلوش لحمة خنزير، في ناس كتير جدا على فكرة ما بيشربوش، عادي جدا. قول انا مش حابب ده ومش حابب ده. في ناس كانت قالت لي ان احنا من مشاكلنا في الاندماج ان هم بيعملوا حفلات وبيشربوا فيها واحنا مش عايزين نشرب. خلاص ما تشربش. انت عندك يعني، انت والله ما حدش بيضربك على ايدك عشان تعمل حاجة. انت مش عايز تعمل حاجة ما تعملهاش. بس مش لازم تلينك كل حاجة بقى وتربط كل حاجة ان ده بيعمل كده علشان يعني بيستفزك علشان انت مسلم. هو ما يعرفش على فكرة انت بتاكل ايه ولا ما بتاكلش ايه. هو مش في دماغه اصلا الموضوع ده خالص. أه يعني انا فعلا مش عارف فكرة الناس كمان اللي بتتكلم عن السكان الاصليين، ويجي هنا او يكتب يعني تعليقات يهاجم فيها الشباب اللي من سني وسنه، ويهاجمهم بسبب حاجة حصلت للسكان الأصليين. معقول يعني؟ معقول بتحاسب واحد على حاجة حصلت قبل ما يتولد وبتعتبر ان هو مذنب بشكل ما؟ طب انت بتكلمه عن السكان الأصليين، طب ايه اخبار السكان الحاليين في بلدك؟ عاملين ايه؟ بلاش نتكلم، بلاش نأفور. فأنا دي حاجة أنا بقولها لأي واحد بيفكر ان هو يهاجر او اخد خطوات فعلا ان هو يهاجر. مش معنى ان في فيديوهات بنتكلم فيها عن السلبيات، بنتكلم فيها عن حاجات ممكن تحصل، ان كندا وحشة. لا، احنا عايزين كوميونيتي قوي. احنا مش عايزين ان احنا نلاقي واحد عربي في مشكلة، واحد عربي اتورط في حاجة، واحد عربي اتنصب عليه. مش عايزين نشوف الكلام ده. فاحنا كلنا بنحاول نساعد بعض، سواء انا او غيري من اللي موجودين في كندا، بنحاول نساعد بعض دايما. ففكرة ان في حاجات احنا بنقولها لك، ده معناه ان انت بس خلي بالك، اعمل اعتبارك في كذا، اعمل حسابك على كذا، مش اكتر. مش معنى كده انها بلد وحشة. وانا شخصيا انا سواء يعني كملت حياتي هنا او شاءت الظروف ان انا امشي في يوم من الايام،
انا هتفضل البلد دي انا شايفها بلد عظيمة جدا، بلد جميلة جدا. لو انت بتفكر ان انت تهاجر، يعني اعرف السلبيات، اعرف العيوب، وتوكل على الله. فكرة ان انت تعرف العيوب دي حاجة مهمة، لان هي ريسك اناليسيس، ريسك مانجمنت، او ادارة ازمات، ادارة كوارث، ادارة مخاطر. تمام. فانت يعني بتشوف الحاجة قبل ما تقدم على خطوة، مش اكتر. فده كان كل حاجة انا عايز اقولها. ومش معنى كده برضو يعني ان انا بكره الدول العربية ولا الكلام ده. انا متهيألي انا وضحت الحاجة دي في الاول، وانتوا عارفين يعني انا بفكر ازاي. فده كان كل حاجة، واتمنى يا رب يكون الرسالة وصلت من دولة الظلم. السلام عليكم.